السلام يقتل عطشانا غريبا وحيدا فريدا ليس له ناصر وله معين، ولو تراه يا آدم وهو يقول وعطشاه وقلة ناصراه. حتى يعلو العطش بينه وبين السماء كالدخان، فلم يجبه أحد إلا بالسيوف وشرب الحتوف، فيذبح ذبح الشاة من قفاه وينهب رحله أعداؤه وتشهر رؤوسهم وهو وأنصاره في البلدان وأعبعهم النسوان. كذلك سبق في علم الواحد الديان. فبكى آدم وجبرائيل بكاء الثكلى. علينا ألا ننسى أيها الأخوة زينب عليها السلام، فنزيد في شجننا وحزننا نستذكر زينب عليها السلام. يا أشرف الرايات بعد النبي ترفرفين بالمدى الأرحبي، قولي لأهل البيت حبكم أحلى من الشهد إلى الشارب. وهليت يا عاشور من منبر ويا شهر عاشور في موكبي، ويا حسين يا لثاراته فلترفعيها عاليا واندبي بأبي أنت وأمي ونفسي يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي ونفسي يا أبا عبد الله. أشهد لقد اقشعرت لدمائكم أظلة العرش مع أظلة الخلائق، وبكتكم السماء والأرض وسكان الجنان والبر والبحر. صلى الله عليك عدد ما في علم الله. لبيك داعي الله ورعاية مولانا صاحب العصر ومدرك الثأر الإمام الحجة بن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. تبدأ الآن مراسم تبديل الراية المقدسة على القبة الذهبية الشماء بالصلاة على محمد وآله. ونفسي يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي ونفسي يا أبا عبد الله. أشهد لقد اقشعرت لدمائكم أظلة العرش مع أظلة الخلائق، وبكتكم السماء والأرض وسكان الجنان والبر والبحر. صلى الله عليك عدد ما في علم الله. لبيك داعي الله.
بالصلاة على محمد وآل محمد. يا شهر عاشور بيك الشمس باب، يا شهر هذا النص رحم الله عليك بارك الله فيك. يا شهر عاشور بيك الشمس باب، أبنيك ضرب وبلاد في فوق التراب. يا شهر عاشور حرب أولى الأطلاب، أبنيك دين المصطفى دامي نحر. يا شهر عباس خسف وهامته، يا شهر عباس خسف وهامته، وبيك ابو فاضل انقطعت يمته، والسهم صابه وشده وجربته، عال شريعه من وقع جسمه وله. يا شهر عاشور يجتي الحزن، بيك جسمي حسين ظل بلاد